الله ببتاي مسجد الله بقيناچ كان بفضل كان بغغنا في اللاغوت تيون هن محاضره اقربنا بايتن بغغ كان في اللاغوت بنيامي حساب تيون بايتن بلام كان يانكو اتقمانينكم اخير يا لبي سميلن اربلوتن الله بتاي ينانن غانيت لاي نقاني እስከ መጨረሻም ከጃንጎ ሂንኩ ይተቀምናነኩ ተልጅምነ ተገረድምና አላህ ያሽነ ኢንኩ ወፈቀናን ህልታይ ሰባሰበናን للتاي لها حمد وابوتات كشنان الحمد لله رب العالمين أكبلوتن هي أقربينكم موجز من جزن ياو فتنانو بل فتنانو ألو زمناوي يهونو فتنانو ألو برجم بقردم يتركبون هونو فتنانو ألو تأسلمنا ياتجفرنا نهونا تالله تأسلمنا ياوتنا نهونو ودا كفرة ودا جهنم يوسنا نهونو بلچا አሉ በሎትን እየቀለግዝ አላህ ባበኛ ያላን ኢሻና በሎት ቡሃ ዙሪያ በሎትን ያቀርብንኩም ማውግስ የሆናን ባይትን እነም ከንጎቼናን ፈዲያ መቼም ያው አላህ Subhanahu Wa Ta'ala አጅረካነ ተወይት ከሸናን መቼም ተጎበሎት ያትከሽናን እነም ኮንጋ ለዞፍም ከጃንጎ ደሞ ይቀጥል ነቢያና ኮኖ አስቦት ያትከሽናን الله بچم يوفقنا بلوتن الله من الان بلوتن الله انفروا الله نفروا الان بلوتن ايها الناس اتقوا الله واعلموا قالوا الان ان الانسان سبو كوبال حينما يقع في خطر بخطر بعد ببوزغز بلوتن بعد دقان من الاخطار تبلا ادغهونا بلوتن بلان ادغ تاسلمنا ياوطون ادغاغو بلاني اسلمنا ياتغفرنا ادغاغو بلاني مبايتن اما ان يكفر في اسباب النجاة ويم دمو ببلا مكناچ بلوتن ياتغنان بلوتن ببلا بياتينون بهونو جشة إن أدعاغو شقيان النامبايتن ويأخذ بها ببتتين قبنجات بيسلت بوتانة تجهنم ودا جنة بلوتن إدي النبي مان جشة وهن نبيين زوت بايتن فيانجو يسلت أمبالا لجم قردم كالله يوفق يسب بايتن وإما أن يستسلم للي لا دعاغو إشي إلم يدان إنبران بان الشيء لم يدان نبرانا اتقوازان نبرانا ويترك الأسباب مكينات شايات قان التي بها نجاته تادا قوتي على بيمو يقشة اتمير بيمان قشة وانجلك في كل ما نيقشة ياد قيمان عبال حبتا ينك أبيدا قوت كان قينك مني مجبيان فيهلك اتفانا وإننا إنيلان يا عباد الله في هذا الزمان ابتاي زمان بلوتن قد وقعنا تركبنا لان في أخطار كثيرة ببلان صدق تركبنانا ببلان هتاني بالي هينيك هتاني بالي لك إني فديان جزيلا ببلان وأحاطت بنا بنيكو أكنان بتنات فتن وشرور بل فتنا مكر بلوتن من هنا نكنان بنان وشرور تنقل شام بوزجست مستطيرة تسراج إيتات بعد لبعد أجر لا أجر جيجيتات بلوتن الله يا سلطان بايتن إن هم بانكاليني زمان يا لنا إيلام بايتن بانكاليني زمان وستودكنانا يا الله ملك تنينغاي ودنان وقد أخبرنا نبينا صلى الله عليه وسلم يا الله ملك تنينغاي ودنان عن عقوع الفتن فتنانو يتركبون كون ودنان بايتنا اللهم مليكتنيا في آخر الزمان بمجرش إتا فتنانو يتركبون كون ودنان هنكم منغا وبينا لنا أسباب النجاة مكنا چام إدي النبي مان إسلت نبي مان يهونو منغا مكنا چام بلامي مكنا چانغا ودنان تاتي تامي تيسلت نبي مان مكنا چا منها فعن أمير المؤمنين تأمير المؤمنين يتورى حديث على نبلوتن علي بن أبي طالب تالي بلوتن ابن أبي طالب تهوني تروري صحابة بلوتن تارات تشاي بلوتن
ተቴገኑ ሱር ተተታካኩ ሱር በሎትን ታላህ መዲክተኛ ሬር ተቴገኑ ይቱን መሪነት ተንዙ ይቱን ተሮሬ ታንጋፋፎይ ሐዲኒ አልይ ባይትን ውሃ ወደነቱ ወተነቀላን የዲስ በሮትን ረዲየላሁ ዐንሁ ቃለ ባለ ብሉትን سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يا الله الملكتنيا سماوي ما وباله يقول تيلو ألا إنها ستكون فتن بل فتنان بل مكرار بل تسلمنا يا وطون يا ريقون ودا جنة يا قربون ودا جهنم يا قبون يهونو قس ودا أدقائت اللقين استقايو بيانا دچ يا قبون يا قربون يهونو بل فتنانو አሉ ባሉ ያለ መልእክተኛ ተተረከቡ ኢላድጉ ወደፊት በሎትን በአኺሩ ዘማን ይተረከቡን ባል ሐነጊናች ምን ባው ባለ በሎትን አሊ ረዲየላሁ ዐንሁ فقلت ما المخرج ባጲ ወቅትን ገማውጫይ ምን ግዝን ባው ይምባል ቱሆይ ሰልጡ ቢያኔ ትትታይ ፍትናኑ ትትታይ መኮራሮ ይሰልጡ ቢያኔ ፈተነ ምን ግዝን በሚንን ይሰልጤን ሆናን ያለ መልእክተኛው ባው ይምባል ሐነጊናቼ ይሁኒ መልስ የሆነኝ ምንነውና ቃለ ኪታቡላህ ያ አላህ ኪታቡላህ ያ አላህ ነኒ ኪታቢን ዞቱኑ ፊህ ነበኡን ቡኸ ወሪ አለቢ መን ቀብለኩም ታቱም ቀደ የናሩ ሰብቸ ወሬ ካለ በሎቱን በፈያሚ ሰብቸ ወሬ በቦዝሚን ገሰብቸ አንዴው በበሎትን ምክንያት የጠፉ ሰብቸ በለኒም አላህን ባፈነግጦቱና አላህን ባምጾትንም የነቃ يتفدمي سبچ ورك باتقالاي بقران علبي وخبر ما بعدكم تاتم زوفون غتنبرو بيام ونيت تاتم زوفون منغ ينبرو بيانه ونيت ينبرونه ورارو باتقالاي ورنيمو وهونم بيبتاي قران ውስጥ ይተረከቡን አሉ وحكم ما بينكم باتم غتونغ يا علي فرد تتم بابر بيام باسلمناي እስልምና እንዘሞኔ ቀጥባሞኔ ለጀነታም ሲንቀቴን ዝቡይ ማሙሚ ጊዝንገ ባተረይታ ተርቡያሙ በዘዘሙት ተዘዙቡያሙ የሆነንገ ፍርድ ሁክምቸ አሉ ቢብታይ ቁርአን وهو الفصل وهام والزرزرن አጠቃላይ ሀደምታ ያቀር የዝረዘረ የሆነኒ ኪታብ በሎቱን ውሃ ተዓላ ውሃነ ኢንዙ ቡህቲን ዳደሩ ውሃነ በሎቱን አጥብቆነ ኢንዙ በቅሮትም ከየውኑ በዕልመክ ተማሪም ነቄን እንደገና ባሰሚሮትም የውኑ ሁለ ወቅት ቡሃ ህግከ በቃኖት አደራናም ليس بالهزل باولو بايتنا على ملكتنيا يا فيز بيانم يا شوف بيانم جز ألون من تركه إن يا الله كتاب يا دقي سب من جبار تنباغن يوناني هوناني قسمه الله الله يا طفايان بالو بايت بالو بلوتن ومن ابتغى الهدى قطتا اونغانغا يكشسبال قطتا اونغا يكشسب من غيره تتتاي قرآن وجه هنا نقاني أدقياني بلوتن نفس يكفي اللاغوتنا يا شيطان في اللاغوت يا لبي جزء وهانا تكيتل يدسب أضله الله يا أميانا الله لجهنم يعني ينبال التاي قرآن لو نجينا هو حبل الله المتين يا الله ودرون كايتك وجانت أرني يهوني ودروك هدم وهانا وينزسب الدم أزر يوت أنجز إيلا هن يون أنجز إيلا ستتم بالا جنة قبيانا هنا ودرون صديتك وجانا ودرو قرآن لو أنجز وهو الذكر الحكيم وهاو يستوسان ياتكسان أنجز وهام حكيم أولم جزنق بيت كفردان يهونا نس قرآن بالو بايت وهو الصراط المستقيم قد يبالا سونغا قد يبالا نونغا يلتي ولا يهونا هدم أنت يلبي هدم قشاشة يلبي إنسا بالوني إتاني وليكا بوهاتا يوتيني موجا إتاني ريرم قدام ينزنجز إيلا وهانا ما ينزن يدينا وهانا تماروت تمارنا نقاناني بيشلانين سبولوتن تمارنا نقاناني بوهتين دادروت يادكشينان موجا يولتي تتايفتنا بمجرش بآخر الزمان مجان تبالو فتنا يوت باني موجا الديوان ناي قرآني بايتن بقرآني كتولوت ينبري بنان بقرآني تندادروت ينبري بنان بايتن إنكم وقال صلى الله عليه وسلم يا الله ملك تنبالو إني إيكو بالو تاركن فيكم
باتم أسأدكو من إن تمسكتم به بهليتكم بيجنا لن تضلوا اتتأم إما موت هدم إيلا بمبالوتن هدم تجرنا چمان جزيلا وهماني كتاب الله يا الله هتي كتاب بلوتن يا الله هتي قرآن بلوتن وسنتي يهتتي هد سنة بلوتن حديث نية ففي كتاب الله بالله كتابنا وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم النجاة من الفتن تفتن تمكر يسك آية زلالما إنبرو بياني زلالما بينبرو بياني أوجيك أبك ألفنك دنيا زلالما بآخير هدقين بيت فجاني آخير بيتن إنكم نجاة يوت بياني تجئنك تتمكر نجاة يوت بياني من جزن التاني بلوتن يا الله تي كتابنا بهتي بالله كتابنا بيت بسناني بحديثني على بال بلوتن والهدى من الضلال تفتنام تمكروت بان وهاتا هينكم منقتت إمتم إسلت بياني وهاتا بالو بلوتن وفي الإعراض عنهما تهنونغ چلا بلوتي وهننغ إدغوتي الحلاك والغرابة إفوتنا هينكم بلوتن إماموت والغواية والإماموت على بينجز هبتايت إفاتني على بي بالوني الله ملك تنيا يودو بلوتن سلزي هبتاي كتاب بطعم تنكروت ياتكشنان إنزوت ياتكشنان حد وقت أبقى إنزوت حد وقت غفر رسوت إلى تكش بلوتن من جزن واعبد ربك حتى يأتيك اليقين نباليمو يا الله بلوتن يا الله الملك تنيا عنكو نباليمو غوشتانا هتا غزا اسك موتي مجين زهن جانغو هن ولم زلم بلوتي لاتكيشيا ولم زلم بلوتي لاتكيشيا بلوتن ياددنا ينزنان بايتن التاي جدي لنان وقد قال الله تعالى اللهم ببتامين زوريا بالان بلوتن قال هبطا آدم نوا بلوتن هوان بالي مبلوتن منها تجنت بلوتن وردوا جميعا بتقل المام بعضكم لبعض عدو هذا اللام لا دهلام طلات بهمكم منيت ورد بال فإما يأتي أنكم تاتم كوبي مجئم بالا مني تهيت بي مجئم لان الله سبحانه وتعالى هدى فياؤن قبلوتن قطتاؤن قيسلمنا القرآن حديثي بي مجئم فمن اتبع يتكي تلسب فمن اتبع يتكي تلسب هدايا يهين هداية كي تلسب قطتاؤن قد كي تلسب لان فلا يضل ولا يشقى إتأمان قز إيلا إدل بسم يونان قز إيلا بال الله سبحانه وتعالى ومن أغرض كل بال لونجن يادقي لونجن بال عن ذكري تهيت قرآني أنبو بالنك آني يادقي لونجن بال فإن له معيشة ضنكا بدنيام تبتي علي نورو انكتي علي نورو هلجن بلوتن شبري على بي نورو نبران بالا معيشة ضنكا أباب يهوني نورا نبرنان لا ونحشره يكم هنميكو بدنيا منغت إبتي علي نورو انكتي علي نورو نبرنك آننغكم يقياما منغنا قدمو جيز بلوتن اتقبل بياني أيام كافر بكافر نتكاي أجر بلوتن يالي كتاتك مسلم بمسلم نتكاني بلوتن يالي أجر كانت قبل بيان أيامس بس بيانا قربان يوم القيامة أغمى أوروناني بس بيان بال ونحشره يوم القيامة أعمى قال ربي لما حشرتني قال قوشي ربي قوشي لما حشرتني لمن سبسبكني لمن حشرتني أعمى أورا لمن سبسبكني وقد كنت بصيرا إيو إنوي أنشوف نارا إنوي التفاو نارا أكل من قزن ياو جاء من قايت أفاو متاو وني إيني تتفاو سون كون قربكو يقربكو بمكنات من قزن مكنات كشيو ياو إلان بايتنا النتام قال إلان الله سبحانه وتعالى كذلك النمكسة أتتك آياتنا يعني آياتنا متآتها نار فنسيتها دكيتا جنواب كيتا لو كش عشان لو تكيتا لي دنيا إنكم يا دنيا تينو بيرجلك نفسي قداي وان أما لو تتكلن يعني الدفع بني آتنا وإن آيات شاو ياتنا القرآن لو تكيتا البهنار وكذلك اليوم تنساو جم جهنم ناقاب نتيجة إلنا نوجم يات جنهانا
إلان الله سبحانه وتعالى التاني على ببلوتن التاني مكري كيران بلوتن الله سبحانه وتعالى يودني بمجرشك يوم أنبياء يبال سبهيني كيران بلوتن لقد أصبحنا في فتن ببلان سمكرا إن بلوتن هونان أسوجينان عظيمة فلنتنبه إن براغوتات كيشنا لأنفسنا لما نمكتا يوم بايتن لنفسنا بالنا ننغانت براغوتات كيشنا نكاتات كيشنا بلوتن أروتم مالتم نقبلوتات كيشنا هلتاي لدنيا لون علامة فطرني لأخيران فطرنان لأخير سنكن للنزين فطرنان بايتن ولنأخذ حضرنا إنكاكنا لنزين إسلتنا بيانا يجز إنكاكنا لنزين بلوتن إنكاكي أكو كان بلنزي ما جرش يزوف ينساو بلوت وزبتن بايتن ومن هذا الفتن تتتين فتن بلوتن فتنة المال هالديماني كواناي ينبرت فتنة بلوتن يا دنيا فتنة بلوتن دنيا بلوتن أتقالاي تاد جفرات سلمنا بلوتن هن توحيد إن زبالو يجن أنبيو تميني نبراو تماي نبراو إلان بلوتن أكو يشانا غفر كوني أكو يتماني كيوتي غباو لبشي أوري لونون وي تمريل تدبرن الفاتحة لما تبين بلوچم لما تبين تماني تغاغس كوني نبراوي ويچه هون كوني نبرو لبيچه هون كوني نبرو تمي دغاغا في نبراو اي لوكش يتثينو تقم يتتقلኛት ላምባይትን ሁለተኛም ደሞ ሂሚታረን ገደሞ ሐነም የተይገቢንጋ አደጋን ምስክ ተዋጣን والله አሮት ተፈጅር ለዱንያ ረውጣን ሁሉ ወቅት በሎትን ሐሳብ ከትኩረት ከበጥቅልልም በሎትን ዱንያ ሆናን በሎትን ቲነቀምቲኝም ዱንያናን ያስባን ለጌስ ከሚና ያኛን እንኳ ያስባን እንደገና ደሞ ቲሶ ጅኒ አኩም ይህንም ኮንጋኔት በሎትን በምን ኢዊላና ኮኖት ያስብ ሂንኩም ነብራን በሎትን ሄደም ቲመጭ تتقبلتي نقم دنيانا نساوي لامبايتن إنا دنيان بلوتن عن كعب بن عياض رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يا الله ملك تنيا سماوي ما بالا يقول تيلو إن لكل أمة فتنة لا أمة لهم فتنة ليبال يهجن وإن فتنة أمتي يهي أمتي فتنة نمال مالو بال نبرتن تبلوتن إنكم حبتن دنياتا إشاعة بلوتن فتنانت بالو بلوتن وقال صلى الله عليه وسلم فوالله ما الفقر أخشى عليكم باتمكو إيه فرينكم ماوغس هدم جز بينبر إيه زيغنت ألوني فرينكم ماوغس زيغنت بينبرمم دستان بتون بينبرمم قلم نغتت فجات بايتن بينبرمم انقبك قلم نغتت قلاغلو تامو منم قلال انت جز جن مجرش لاليتك تفدوت يلي أخير على بلوتن ولكن أخشى عليكم أن تبسط الدنيا عليكم باتم در دنيا تتزرق الدنيا وحبش وديتش بدم سيرام بات مببسرام يدبي من باوني فراو كما بسيطت على من كان قبلكم تاتم قدبنا ويسبچا تزرقات بمان لي شبالوني يتفهم قبلوتن كما تنافسوها وهنا أتمكوي ديش إشكاد الدمتانهم باهوني فرينكم ما وهنم يقدامي سبچة إشكاد الدم ياسم كوبايتن إنك آرون بلاني مبلوتن أقداي سبچة بلوتن بدنيا مكينات يتأفوي دنيا بلوتن بطعم أطفين تبلوتن لالتاني لوه بدنيا مكينات بلوتن بلكاني كفرين وتهلككم كما أهلكتهم وهنا يتفاتيمم كتهم نمتاتفاماتن باهوني فرينكم ما وبالو بلوتن رواه أحمد والشيخان والترمذي وابن ماجه من حديث المسور بن مخرمة رضي الله عنهما المال فتنة من نواح كثيرة ببل أكتاج بلوتن دنيا بتأمت فنتنا بتأم بلوتن تاتاللات بايتن منها الإشغال بجمعه بس بوت كبلوتن تيجباني ترسا آخرة ترسا قرات إله يدين مركا الله لا شال إله الله الملك تنيا لا شال إله إيه الآخرة يمنا يانيا وكبا من وجا وكبا من يجباوكو الآخرة سينكن زبيا وموت علم شالوت ياتكشينان بالنك أنا إليه كلهم وقت بلوتن لدنيا أروت تمارت إروتان باب تاينا قبلوتن آخر أمك حد متى يسويس بلوتن إمج أنا براري فرز مج إنزاني تعالى
تكيت تمجتي جنان يدان بلوتون وتنميته عليكوت كبلوتون وهانا أكابتوت بها عدوهات بلوتون ومنها المكاثرة بل لا صوت بايتن فيها بحيث لا يقف الإنسان سب إلك أنبال لا يقف الإنسان عند حد بدانك لك أنبال دانك إلي بال فهو يطلب المزيد دائما كل وقت عند وسب ولد بلوتون تيدمنا تدنيا بلوتون أردين لان ሁለም ግን ትመጪ ሰዎች አርደረላን ከናንኩ ኢድሜ ገናንኩ ይላምባል ዱንያ ምን ገባልክ 80 90 ዓመት ኮነላል አኩ ያልፍኛን ታኩዞ ፋልፍኛን ሀብታሙ ነው ባለ መኪናው ነው ባለ ሱቆ ነው ባለ ፎቅ ምን ይሆናው ይላል በሎትን ላኪን አስመጪ ይሆናው ይላል ሁለም ወቅት ሐዲታን ያታል ለማን ይባል ومنها قله التحرز هيكم ጥንቃቄ ያሶቱን ገቀለ ይሆናል በሎትን من المكاسب المحرمه من المكاسب المحرمة حرام تون تجسي كسب يا دنيا سبك أشيلا إلى بلوتن ما تحرامي جسي جبي بدانكم تيجف بنقدم تكتات فتيمج بري بينجك تيجف أنت جنا لا زرم تيمج إلا زرم تيمج قدم جس كبلوتن إنك أكسوتك الله يونام بالدينا يا دنيا سب هل تاي هدم إلى كتب على هدول بوها وجرات فين تبلوتن التي يحمله يكسكسان ونينك أقلان ونلاها حب المال ومجاورة الناس والجهل حتى يبلوتن كسكسيان عليها يا دنيا بلوتن هدي شيء يستيان هنكم من قانت يقول لنا تبلوتن يسبلوتن تام غربتنا إنزوتي كشان بال دلوت بما يحل بسربيان بسفر بيان يجز بلوتن دلرك بمش بيان كتاتا إلى سبيلان بلوتن ويحرم من المكاسب أكم نجت يا وجيانا إن قانت كسب منونا إتاتران إلى كسبو هتايت إنك أكك الله يونانا هليكو بتأم أجاكتوناتي دنيا بيبتاني أما كاجي نتلان تتتامينك من الحقوق الواجبة قد يونامينك قصة يكفلنا برام بالا لمثال زكاة يونان لمثال يابوتين تحق يونان باتل في المال من الزكاة وحقوق الأقارب وغيرها يبيت السبمك يابونمك يادينمك حق تيامال لنبران بدنيا ينقبلوتن دنيا هدية تشتقبوت ينقبلوتن وقد أفاض المال نبرتي أكابت بنان بلوتن كابتان بلوتن بزان بلوتن في هذا الزمان مصداقا لما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم على من يكتني لا ولو كيس إونة تبلوت بكل بيت في قوله إن من أشراط الساعة تقيامتنا قد ملك كتبالو يا لما يكتني أن يفشل مال نبرت بلوتن حبتي الزرقان بال أكل مزربان نام بلانشينا بلاسبنا جيم بايتن يا دنيا مركا على فهيدان بلوتن بات أم بلوتن هلم كانه على فهيدان قدا يا لبي أنيت بق ألم كزنارا نارا أو جب سوق توداد درام بفوق توداد درام بمكين توداد دران عينين ويكسر هنكم إبزان وتفشلنا تجارة نقدمن إبزان قالوا هذا يمكن قدام بار إتايقكم كتمن جزن تقيامت نق تركبت تقربوتنا يقيامت نق قربتاني ودا أخير لهيدوت لقربوتي يقربوتي ملكت وهاتدي بالوني الله ملك تنيا يودونان بايتن سلزي بتأم إنكاك أصوت ياد كيشنان تابا هريرة تور حديث على بلوتن من بال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بال لا يأتين على الناس بس بشدري مجبي مان بالو من زمان وقت مجبي مانا لا يبالي المرء يسور دبلوت اللي جقردم كمنم دين تابسون بيان وقت زماني مجان بالو بما أخذ المال نبرة بلوتن حبتن بمن بكلين زيب تمن بكل متاوي أي بالبيان وقت مجان بالو أمين حلال إتايت حلال وقن تتفقدارن أنقمتاوي أي بالبيان وقت مجان أمين حرام ويت حرام بكل المتاوي بالاني حدم دين تابسونانا قمت أوبيان وقت مجان ولك يالشنان ما ياكوي وقت بلوتن تتتاي تلقاك يا صوت ياد كيشنان بلوتن أكو منغتا فتنا منغانت تلقاك صوتات كيشنان تاينا كان لفتنا مكرا لجمنا قردمنا بلوتن وقعت في هذا الزمان ببتاي زمان بتر يتركبته انتيت من ما تجلبه إلينا تامجات يهون تبلوتن وسائل الأعلام ما تجلبه إلينا يعني تامجات هون بلوتن وسائل
አዕላሚ ያሳውቆንና ያችሎን የሆኑ አማካኝና በሎትን ምንግዝን አድራሽ የሆኑ ግሽቻ ያመጫን የሆነ ዘማን አለ በሎትን ቢብታይ ዘማን በሎትን ተሚን የሆነ ታይ ምን ኢዛጋትን ታሰራጮት የሆነ ወተልፋዝን ተልፋዝን በሎትን ተልፋዝ በሎት ምንግዝን ቴሌቪዥን መሰለ በሎትን አጠቃለ የውሃ መንጋይ ባክ ወቅት ህጲ ባድ ነቃላኔ ክክቦል ባለክ ፊል አገር በሎትን ሙጭቁ ባለ ሰብ የትፈተ ነቢና የጠፈቢን ወቅት በሎትን ወሱሑፍን ወረቀት መጣን ወመጅላትን መጽሔትም ኢለንግዝ መጣን በሎትን من شرور كثيرة بل أدقى يهون تنكل هنا ودا شر مران هنا ودا بلوتن طفاتي مران هنا بلوتن مقالات أوالك هنا مضيفة تجاجت أن ياسا مرا هنا أوالك بلوتن هتنة المجنور اسمنا يعني موسيقى اسمنا يعني بلوتن مسجد على بلوتن سبحان الله بجز بمولد بذكر أمسا سلاني إنم كونغا ولا كانت بقريبنا أمسها سلان مسجد على بلوتن سبحان الله حتى هو ولا كي يسراج أبين وقت بلوتن خطب مضللة أتمام يهون من كانت من قشة مكرش بلوتن ميلون لا حتى زمان هو يسراج أبين وقت لا وصور نساء فاتنات بلا من كرسا على بلوتن سبحان الله أكو ببلا إتلانجنجين ببلا قار تلانجنجين سبحان الله قاري إن دالك فتو بفتونونان والله إفات تاي حديت إفاتوهات بلوتن حديت إفاتوهات ثابتات ومتحركة هنكم يترقاقتهن يتقوبلتهن يتنقساقستم يهون تبلوتن هنيوها إتاي فتنة لنياتا إنيانا اللي أتأممت أنجس إنيانا اللي أتقفرمت أنجس أكل مثال بلوتن يقول تلجلم تلمجلم يانجنا أنا ماي بونغام تلالفنا ما يانجنا أنا ماي قارن بقبانا يانجنا أنا ماي إتاي مكر بلوتن هبتاي تتناققوت غرديمنا لجمنات كيشنان بايتن غرديمنا لجمنات كيشنان هنم كونغا وأغانين مصيرة موسيقى يا مسألة بلوتن يسراج هنا ومزامير ملهبة نبل بالي هون تتاقاتلات يهون تنغانيت كرار يا مسألة بلوتن سبحان الله أمسا سلاني بغغنايك أنك مسألة نور سلطين يا مسألة جيس وطاعتن ولا مجوك أشان يا دين الإسلام أتغفر بلوتن دين الإسلام أين زانا كاشي بلوتن هتامي فتنا على هتامي فتنا باك وقت يسراج أبينا يزراق بين وقت تيتايت إنك آكي أصوت إنبري بنان ودا قرآن هدوت إنبري بنان ودا حديث متوت نبري بنان ودا يا الله نتزازا أما اللوت نبري بنان لك ألتنا قدوني بلوتن أرتي بلوتوت على بنا بايتن هي ولم إني يمت أي دين الإسلام ليأتفن وهن لا شأن بايتن هي ولم دين الإسلام ليأتفن وتمثيلات مغردة تكماوي هون تنقى كرسا كرسلا يقصد بها تزيين الفاحشة ما تفويقز إتايفتو يمت ألا من قزن إتاي تلبش يمت ألا من قزن إن دال بلوتن يسوالد قردم كالجيم بتلبشي لي قبلنا بلوتن بزنا ليوتقنا إنم كونغ بسرروت ياباد دينك تزاز أمبانك آني إنكم يا الله هني تزاز أمباننا يابوتن تتمك تزاز أمبانك آني إنكم باكناني ليك أربلوتن إنكم قبقدان بلوتن تيتاور لي نبر بلوتن سبحان الله وتعليم السرقة إنم كونغ يسرقوت أنيتا سلت تلبشن إلينجز منجزن دراما إلينجز مسجز على بلوتن سبحان الله حتى هو لك وتدريب على الجريمة بونجل دمو إكسكساننا يونجل غداننا يونجل بلوتن أينش بلوتن حتى بابتاني بونجلت إلون وهونن بلشعالو كل هذا إتهلم كبالا كواتوالا كي بلوتن وأكثر منه يعرض في وسائل الإعلام ودا ياشلوتنا ياساوقوت مكناچاني مبلوتن أدراشني مبلوتن حتى يسر ودا تغلالطوتنا ودا اسلمنا يكفروتت هنكم يمرونان بايتن مسين كتاي أبارتي مجبلوتن مسين كاكو تقرات ريرفوني بي ميلان بايتن حتى يمنجزن هتاني بلوتن بموبايل يمتا موتنا
ይነም ኮንጋይ በቴሌቪዥን አማካኝነት በየጋር ካኔ በሎቱን توكبان إني بكفتوت ينك بينزوت ينك أن سبحان الله يتفات وهات بايت سبحان الله ودا يتهللوتنا ودا دين الإسلام جفرانه حتى نيوها الداخلة وهم أجراوي هوني يبادي بلوتن والتلفزيون كفتين عن زين بوستي كان إترشان تون كل إترشان جز بيا كتم كان بيا بوليك بعد بجارة بيشيت تقبل كان بعد سبب بوستش بعد تكلاش إترشان جز باروت بعد روت كده تفجت عن جاب بلوتن سبحان الله مجوكو تلانت أنجيا بلوتن وهم قدك عليك شر بلوتن الله تعالى ينجز الله بلوتن ترحمت كاريك ينجز القرآن تهدي ساريك ينجز بايتن إنهم كونغا يوجي من قانت إترشانجز قد إتلك فتلين جبابها بلوتن بتكتا تلك أتك على شر يشر هلم قانا كانت أنجيا بلوتن أتاني فترة على بوقت على نئنيا بلوتن هن وهانت إنك أكاسوتي نبري بنان ومن الناس من لا يكفيه لان أي كتانا مسابون قينا برامبان هذا التاي بلوتن على كثرته هنمي بقار كتير تقم من امتيان يكم على كتتيان فيذهب ويشتري يود لو كبوت يدان بالا من فيديو تلبي جزل يوك بيدان بلوتن ديشلو ينجز بلوتن سبحان الله مجمرة تلبي شيء قبائنا كان إنت غنا قدمو من دبلني أنا إنت غنا يوجي صاحب اليامج إني يوجي أجر لاجر يالي قلت جز بلوتن إتكستان كستاليان شبي وانا مجيان وانا قاقبني عن بلوتن بأفلامه المدمرة أطفته أنت تينو من فيلم بلوتن سبحان الله فيلم هدد دام بلوتن لتشلم تاقلوم دالام لتشلم تاقلوم سبحان الله إتاي فيلم الانجز تنكل على بينجز والله الله يتعالى يجز ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا يبالي بلوتن أتقربوي وهو كان بلوتن ونقام كان أسكفن جز يبالي تيري جزا زنا أتقالا ولا قربين كانت أنجيا بلوتن باغر لاغر بلوتن بتي بأمريكان يونو بلوتن بمين يونو بلوتن بسعودي وبكينيا يونو بلوتن قدامت أن كانت أنجيا بايتن سبحان الله هن وهن يا جبان بار وينسب يقان في بيته بغار كبين النساء مكنات كما جمر القرآن كفتي بياو ولكن القرآن سنبياو حديثي سنبياو علم وكبكو بايتن إلى ناقبين جن حتى يوهجن منونان ما جرشة كان من يونان أقلال ولد كان مجوك أن يانت الله رحمة تاريك بيان بايتن ومن الروشان يفرنجاجو فانت الزنة يفرنجاجو سيرروت يفرنجاجو تنكولا اسلمنان يا طفانا ليجز بقى يا سميرنان وهاني كرسان ولدك مجوك أن يان بدمك بدم سير كيد بيان بات مبسر كيد بيان بقى تاتيزو قرآن كرونيلان آكراولان ودرسا قبان خلاص وقت بلام درس أيجا بيجابوش أمبل دالة لك أربلوتن تاي ولدي هانكم قرآني كفتي نكاني زجايدان كراهولان كفتي زجايدان بق منهم يجابا يميلاي بيجزن سبحان الله الثاني شر بلوتن الثاني أدق بلوتن الثاني يسلمنا يتلا ينجز جبانة تكبالا بيان بلوتن قرآني لا يتكبران قلبي لا يتكبران ميجابا وميلاي إنها أنكال الفتنة على بيبلوتن أكم لاقبوت إكيدا على نسب من البات هن تلفزيون أقبوتي لبي موبايلن سبحان الله هتاي هدمتك ممانج زي لبلوتن علم عالم ميلانا بلوتن عالم بعالم لسمنا أكو من قاني طول بموبايل من قبني موري بلوتن كدانا نكاناني بقنا كفتناني لسمنا وترانجنا من ترانجنا هتاي فوتوغرافي على بيجز الله يتعالى يجز يعلم مريكتن يتعالى يجز هنكم تعالى رحمة عليك أنجز زلال ما هنا يبادن أجارنا بلوتن هاتف بنانا هنا يجز إن دعنا أجباناني هني شر أجباناني شكلنا نوي هني لا أجبان بالا أصاب على سب هني تقلبي كوتوتي نبر بيان بلوتن هني أدعى على بيبايتن وينسبه في بيته بين نسائه وأولاده لورد كنان داتشك قبل أنبال ليكمل به ما نقص من الشر تتنقل يانا سيلي ميلبال في وسائل الإعلام ويمتد شر شركا كانت الزمدان إلى جيرانه توامنك أولامي جانكو مجانتي عن جاندران بلوتن فيغري نساءهم إن داتشني ما غافريمان وأطفالا والدنين على الاقتداء به بوهبت كي تلوت بلوتن يا غافريمان إنك أقليمان لقد أصبح كثير من البيوت تبلام غارش بلوتن بلام أكابابي عيش بلوتن خاليا يا غللون من ذكر الله أسوغون يا الله أنا ذكر قرآن حديث حدم آيات ساوسون أيني معلا كيتشلون ونور أسوغون بان هنم كونغا وعلى الصلاة تصلاة منغا والصلوات تصلاة منغا غللون صلاة أين لا إلى بلوتن
ባሊቅም ሆነ ላለ ምንም አሸበተም ላለ መጨረሻ ፈጀም ላለ ወቅት ካነ በሎትን ኢላ ሳዊ ሱብሃንአላህ መስረሐን للفتن لفتن بلوتن من هونان قدانا هونان بايتن والضلالات لتئمت بلوتن هنكم زكت هونان بلوتن حل فيه الشيطان شيطان بلوتن سفر بيان وتجنبه ملائكة الرحمة ملائكة كومي راقيان بلوتن أتك علينا شر على بي قارا إلى قبو بلوتن شر على بي ميشي لقربي ملائكة كومي بلوتن رحمتي ملائكة ياو يبوزي ملائكة كوبي نبرون بايتن وعلاوة بتجمار ملا ذلك أخذت أخذت تنزيتات بلوتن بعض الجهات أدالم أكاباب شاتا أدالم أقتاج تنزون تعلن تاسراجاتون تان للشباب لقيش بلوتن لوتاجة تدعوهم تترايمات لحضور السهرات إنكم من يتلك بطوتنا بلوتن إنكم تتفكري لإندروت إنكم تيجاوتي تيسيكي بلوتن تيسري لإندروت بلوتن لقربوت من يهونت تترايمات يهونت إيش بل إيش لبارا بلوتن ياو يا موسيقى غار يا بلوشو غار مرسلين يولان كاليجز بلوتو والمشاركة هنكم الشاركوت بايتن في المسرحيات هنكم لبابوزي قدانا نابابوزي بلوتن زكت بلوتن والفنون الشعبية ببلا من قانتمو أين بلوتن ياتفونهن والموسيقى موسيقى من دون يهونم قش بلوتن إنها فتن الآن إتاي قش لون جن فتنان عظيمة يرورين نيمس فتنانو بطعم لنتنقق نيمت جيباي مانا نيم فتنانو تالله تخير كاريكونا نيم قدسا وأخطار ندقان نيم مخفية يشيمهن نيمس أدقاقو فاحذروا منها يا عباد الله يا الله باريايو هن يمكناچ تتنققوا تقاقيروا تجاجبوا مراقوا لان بايت واحفظوا اولادكم والدمام منقيروا تتتاي فتنان والدمام قيروا واستعينوا بالله بالله منقتي غاغزو تكيسو واصبروا صبروا تجسسوا بين زمو يجس بالله بقرآن تزازنا بالله مريكتنيا باسلمناي صبر صوت على بيمو ومن الفتن المخفية تشيمون فتنان ويتكيرون يتلقون في هذا الزمان فتنة النساء ينداتش فتنة بايتن التي حذر منها رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلم مريكتنيا استنققون يهون من تيبلوجن فعن أسامة ابن زيد رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تركت بعدي فتنة هي أضر على الرجال حدم فتنة على دكو بالو على ملكتني إيه بدنيا أدكو يتهتو جزبي نبرو عدم هايلن يهونا فتنة على دكو يهوي أدرو بطعم تقوداتون تما يتقال على الرجال من النساء بطعم أدقى يهونا تولو جس أدقى يالف يهونا جس تما يبسال أدكو مكن بوزا جس من النساء تين داتش بالو بلوز بينداتشن مكنا ديني غفران بلسب بلوتن بينداتشن مكنا نفسك أطفان بايتن بلسب تيندا ينداتشن كبلوتن ينداتشن كت إزازايكس بينداتشن كتيزازان بلوتن اللي شزانة تيبي لبقار كانت تينداتشك تيتفكر تيسيك ينكم صلاة يادقان بايتن دعوة يادقان قراءة يادقان بلغز يادقاني باق بينداتش مركا ينداتش بلوتن بطعم أدقانت عليمو وهن يتكتاتلو يمجن وهن يززوي جزء تيززيجن بلان ياد جفرونا بلام تنقل عربي مبالوني أوالكو يا الله مليكتنيا هنني يادكم كم جزء هنمي إنك أكللاينا هنكم يتعللنا نكونوا تأخيراي زلالمة النبي نبياني سنكة تلنزي نبياني سنكة إنزليد نبياني بادا ريسوت إلى كيشي نبي بشيتن سنكة إنزلنا نكشارنا نكاراني هتاي فتنة ونكونوا شارنا نكاران تتنققوت ياد كيشنان بايتن هنكم ونبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم يعلم مليكتنيا بالو بلوتن قال إن الدنيا بال حلوة طافات انت تجيمات بطعم أمتمت ثلاثة أمتمت دبلو ثلاثة خضرة أرنقاد انت بلجرج انت وإن الله جن مستخلفكم إيغانا من ببتة الدنيا بال
فيها فينظر كيف تعملون من تاسو مكونو بمن تتكاهدو مكون الله بيسس مقس نبرو مكون ويس الله باتر مقس تيغبو مكونو يانشمانا من تاسو مكو هذا بابتاي من هونو فتقوا الدنيا دنيا انت تنققوا الدنيا بلوتن اتابلاشن المال والبنون زينة الحياة الدنيا إلى إنما أموالكم وأولادكم فتنة إلى أن الله سبحانه وتعالى دنياكو والدمام فتنة أنسى تأخير يتجف رمان وهانتي تبلو أخيرام تغفروا مبالون بلوتو يا الله ملكتين الله بال بلوتو فإن أول فترة بالو يا فترة مجمرية كانوا بني إسرائيل يا بني إسرائيل فتنة لي مجمرة متمن جزل بلام كهونون زنجرون تلوطون بلام أدق جيجبي مال بني إسرائيل بلوتن كركرون بلوتن من جزن إرايام هونون حتى تايتو هولم ياو باب تايبو وان كان من جزن بالو كانت في النساء بين داچن مكنات يمط ابي مي بالو بايت ان በጣም ጥንቃቄ ያሶት ያትከሽናን በላም ግሽሉ ያጠፉናን ግሽ ህነይ ባላህ ኪታብና ባላህ መልእክተኛ በሐዲስንም በቁርአንም ጠንቀቅ ብሎት ያትከሽናን ህነይ ፊትናኑን ጋይ ራቆት ያትከሽናን እንኩም በላም ድምጽ ይቻሉ በላምን ጋኔት ብሎትን ያጠሙናን ግሽ ያኺራ ያትገፍሩናን ግሽ በላም ግዝ ያልቡና ኮለቻና ለንቀናኔ ወደ ቁርአንና ወደ ሐዲስ ለትከነበልና ሁሉም ወቅት ለአኺራን ሲንቀይን ዞት ያትከሽናን አላህ በሎትን አኩሳቲ ተፈጃም መሰለኝ አላህ ተጠቃሚ ያሽና ሰማን ተጠቃማን ሰብ አላህ ያሽና ወቢላሂ ተውፊቅ ወሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ